هلا عيني طلاب، هواية راسلوني شلون راح نراجع الرياضيات بيوم الامتحان. أنا سويت لكم جدول، واللي يريد يلتزم ويانا هلا بيه، واللي عنده جدول بباله براحته. كل هدفي مساعدتكم. عندنا قبل الرياضيات يومين ونصف، من راح ترجعون من الأحياء ويا رب كلكم مجاوبين. أريدكم تقفلون ملفها وتنسون شيء اسمه أحياء، لأن إذا عندكم خطأ نقطة أو شيء لا سامح الله ما تقدر تسوي شيء بعد، الدفتر انطيته، فخليها مع الله. أكثر واحد راح يصل للبيت الساعة 11. أريدكم لحد 2 ترتاحون وتنامون لكم ساعتين وساعة تتغدون وتصلون. نبلش من 2 إلى 6 بالليل تكملون الفصل الأول. مو تريدون تقروا لكل وزارياته وأمثلته، فقط مراجعة بسيطة للأشياء المهمة والشاملة. ترتاحون لنصف ساعة ونبلش من 6، نبلش من 6:30 إلى الساعة 11 بالليل الفصل الثاني. هم مو تقرون كل الأمثلة، فقط كل موضوع عليه 3 أسئلة أو 4، وهيك راح تتذكرونه، وهيك راح تتذكرونه كله إذا قارينا قبل. وراح 11 بالليل أمتحنكم بالفصل الأول والثاني، يعني ساعتين للوحدة وتنامون إن شاء الله. راح نرجع ثاني يوم، أريدكم تقرون الفصل الثالث من الساعة 7 الصبح إلى الساعة 5 العصر، وتاخذوا لكم ريست، يعني تتغدون من هاي ضمن الفترة، تتغدون وتصلون، وإذا كملتوا من وقت ناموا. من الساعة 6 للساعة 10:30 بالليل الفصل الخامس، وأمتحنكم 11 هم بالفصل الثالث والخامس. راح يبقى اليوم الأخير، أريدكم تقرون للفصل الرابع من 7 لل2 الظهر. تبقى من 2 لل10 بالليل تراجعون القوانين فقط، لأن 10 بالليل راح امتحنكم شامل، واللي راح يلتزم ويانا إن شاء الله نضمن له 100. قناة التليجرام راح أحطها بالرابط أول تعليق حتى تمتحنون، واللي ما عنده تلي الأسئلة راح تنزل بالمنتدى مال القناة. أريد أحب أوضح على شغلة، أنتم من راح تجون تقرون الرياضيات لا تجيب ورقة وقلم وتحلي مثلا 60 سؤال على الفصل الأول، هو راح أحل مثلا 20 و15 بهن أفكار على ديموفر مثلا سؤالين، وعلى تبسيط هم سؤالين، بس تستذكرون القوانين لأن أنتم قاريها. وبعد بالأحياء قصدي بالفيزياء والكيمياء هم مسوي لكم هيك جداول انتظروني بيها. بالتوفيق للجميع يا رب.